وهذا الكيس انا حامله مشان هلا يطالعوا اخوي وابن اخوي الصغير ونسوانهم الاثنين، لحتى نضمهم، عم نضمهم بهالاكياس هاي. كنا نتمنى انه مثلا تجي هيك، يعني هالدول مثلا ما في غير اهل الخير، يعني هالعالم اللي حوالينا اللي مناطقنا هون، الاهالي عم تجي تساعدنا، غير هيك ما في حدا عم يجي يساعدنا.